وجابت لي الجاه، قالت لهم نولي معاه. المملكة الغير الشريفة راهي تجيب في الجاه باش تطلب السماح من الجزائر. يا المروكي، الجزائر سموها الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبيه. انت الديمقراطية ما تعرفهاش parce que انت تعرف العبوديه. انت صوتك غير مسموع في المملكة الغير الشريفة تاعك. خاطش علاش؟ انت كي تقول للملك دير لي ديك الحاجة ما يديرها لكش، يقول لك غير OK ويخليك كي شغل كلب وراك تنبح. بصح حنا سمونا الجزائر الديمقراطية الشعبيه، ça veut dire حنا عندنا كلمه، كلمتنا تفوت. الحدود ما باش تتحل، زعما غير كونك هاني، غير بالكم ما تطلبوا في السماح وتجيبوا في الجاه وتحصلوها في الناس، تقولوا زعما تاع راهم بيديروا الصلح. ما كاش الصلح، ça y est، بلعت بلعت، c'est fini. كاش كيفاش لا غالب، هي جاية كي من هكا. يرو شوفوا كاش بلاد واحدة اخرى راكم رابحين معاها العيب، ديروا الصلح بيناتكم. حنا والله العظيم ما تشوفوها الحدود، قسما بالله عالي العظيم كي شغل كلاب وبلعنا عليهم في cage، اي تقعدوا هاك ايو.